يا حبايبي شلونكم؟ أنا اسمي كلام. أرافقكم على نفسي الفيديو السابق. اليوم جيت أحكي قصة بعنوان ليلى والذئب. هيا نبدأ. كانت هناك فتاة اسمها ليلى. قالت لها أمها: خذي هذا الكعب واذبحي فوق يا جدتي، لكن احذري من الذئب. فذهبت ليلى وهي من منتصف الطريق قابلت ذئب، فخافت منه وصارت وأوقفها الذئب. قال لها: أنا لا أكل الأطفال. قالت له: ماذا تريد؟ قال لها الذئب: أنت أين ذاهب؟ قالت له: لبيت جدتي. قال له: أنا يقع بيت جدتي في نهاية الغابة. قالت له: في نهاية الغابة. وذهبت ذئب المكار من طريق ثاني إلى بيت جدته، وأكل جدته. ولما وصلت ليلى إلى بيت جدتها طرقت الباب، وقالت له جدتها: تفضلي يا ابنتي، أن الباب مفتوح. دخلت ليلى: يا جدتي، إن ابنتي كبيرة جدا. قال له الذئب المكار: يا ابنتي، إن أذاني كبيرة، لكن أسمع صوتك الجميل. فقالت ليلى: يا جدتي، إن عيناك أيضا أصبحت كبيرة. لماذا؟ قالت لها جدتها: إن عيناي كبيرتان، من أراك يا جمالتي الصغيرة. قالت ليلى: يا جدتي، إن أسنانك كبيرة وحادة. لماذا؟ قال لها الذئب المكار: لكي أيتمك وأكلك. وقفز الذئب. خافت ليلى وارتعبت، وأكله الذئب ونام في فراش الجدة. وأتى صياد لبيت الجدة، ورأى الذئب الذي كان يبحث عنه منذ زمن طويل، ولقى بطنه كبيرا، وغص بطنه وأخرج ليلى جدته من بطن الذئب، وجلب حجار ووضعه في بطن الذئب، خيطه. واستيقظ الذئب من نومه ومشى، ولم يستطيع الحركة من الثقل، وأحس في وجود شيء في بطنه، وضحك عليه الجميع. والآن يا أصدقائي، يعبر من القصة، الحكمه من القصة: لا تثقوا بأحد، وأن تفعلوا مثل ما يوصوكم ابوكم وامكم، ولا تخالفوا امرهم، فإن كلام الاب والام دائما صحيح. أتمنى أنكم استفدتم من القصة ويعجبكم الفيديو. لا تنسوا دعمنا باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. أنا أحبكم هواي.